السلام عليكم حبايب قلبي متابعين قناة فصالات فيكة، شلونكم يا أحلى سندوسات؟ ورجعت فصالات فيكة وفصالات تجنن قديفة مال هذا الموسم تجنن بزيهات كلش بسيطة مثل ما عودتكم دائما. ودشفون اليوم الفيكات غريبة تجنن، دشفون الفصال مال الرقبة بنات فشي خيال، والكسرات اللي باكتاف تجنن. وطبعا هذا اللاستيك بالملكوك طبعا مطي نوعيات وموديلات كلش حلوة بالفيديو هسه تشوفوها. شوفوا بنات هذا اليوم اني مأكده عليه هذا الموديل، الرقبة او الياخه تجنن، والبزمه مال الاكمام رهيبة تخبل. تعلموا شغلات بنات جديدة، ودائما عودتكم انا على الفيكات اول ما تنزل جديدة انقلكم اياها اول باول، ما عليكم الا شاهدين الفيديو الاخير، تعطين حق الفيديو اللي هو لايك من يدك الحلوة، تعليقي يليق بمقامك، اذا ما مشتركة ويانا اشتركي بقناتي واقول لك كل الهلا بيك تنوريها دائما. شوفوا بنات الالوان اليوم البسيطة بفصالاتها البسيطة وشغلات كلش كلش رخيصة وزيهات كلش حلوة. شوفوا هنا مجرد خرز وبنسات بالصدر مطية لمسه كلش حلوة للفصال. هنا هم الفصال مرتب وكلش حلو، ودائما احرصوا على اختيار السوتاج او الدانتيل مشابه للموديل او اللون على مود يترتب فصالك. وهنا الفيكة اللي تجنن مال عصريات مال حفلات كلش راقية. هنا طبعا سوتاج للطول كلش حلو، والقصة مالتها كلش راقية ومرتبة. هنا اللون والياخة كلش حلوة وراقية ومرتبة همه. اترككم نهاية الفيديو واقولكم وتنسون حبايب قلبي بلايكاتكم واشتراكاتكم بالقناة وتفاعلكم مع الفيديو. تحياتي لكم غوالي وين ما تكونون.